سيداتي سادتي مرحبا بكم. احنا توا دنيا ليل، ولكن جينا باش نصوروا لكم الريزيدونس هذه. ريزيدونس ممتازه فيها 17 ابارتمون. دونك موجودين في بلاصه تري برونشي في شارع المنصف باي، في الحمامات، واخترناها لكم باش نصوروها على خاطرش تنجم تكون يعني تنجميو تريزيرفيو فيها بالنسبه ليلة راس العام. دونك هاي ريزيدونس حلوه ممتازه فاسيلمون اكسيسيبل، ودي كون سور ابي عندنا بوكو دو سالون دو تي دو ريستورون اكسيتيرا، وتنجموا تلقاوها تلي كالم ترونكيل. عندنا شكون اللي هنا؟ شو اسمك خويا؟ كريم. سي كريم، تفضل بعدنا سي كريم. دونك سي كريم هو اللي باش يستقبلكم ليلة راس العام وباش يعطيكم الانفتاحات باش تباتوا في الريزيدونس هذيا. دونك باش يعمل بينا سي كريم اللي يخزي يورينا لي ديفيرونت شامبر اللي موجودين باش نصوروهم لكم ونعطيكم لي بري اكزاكت. تفضلوا معايا. دونك لا ريزيدونس اسمها ريزيدونس لا كوبول. فوالا هذه ريسبسيون. دونك هنا عندنا ريسبسيون. سي كريم هذا موجود توت لا نوي، باش تحطوا مفاتحكم ولا باش تاخذوا سيرفيس ولا حاجه. باركينغ تاع الكراب زاد هو يتلاقيكم بالكراب تاعكم وكل شيء. ودوكا ندخلوا في الريسبسيون. بعد عندنا ان كون باسيو ستيل اندلو بالفونتين يعدي من ديفيرونت شامبر. ها باش نوريكم الشامبر الاولى. شنو هي فيها الشامبر الاولى؟ اس 1. الشامبر الاولى فيها اس بلس 1، دونك تهز 4 بيرسون. اس بلس 1 لي اس بلس 1 هذوما لي اس بلس 1. دونك عندنا ساندو كيتشنات. Donc on n'aura pas besoin de la cuisine les places là, donc voilà. Voilà. Donc femme voilà, il y a une chambre à coucher là. Donc je تكون هذه chambre par an. تهز فما زوج فروشات، فما ونحطوا دبشنا وكل شيء، وفما دو كنابي من غادي نجموا يكونوا دو لي بالنسبه للزوج صغار. دونك اون توتال تهز 4 بيرسون. تلفزه موجوده، دونك فريجيدير، فما ان بتي تيراس. باش يدور برا باهي ان بتي تيراس نجموا نستعملوها سي اون فو اذا كان نحبوا. هذه تيراس. فوالا. دونك هذا بالنسبه لي اس بلس 1. السعر تاع الاس بلس 1 هو 80 دينار بور لي 4 بيرسون. دونك 13 و 4 بيرسون تنجم 80 دينار لا نوي تاع راس العام 2019. ensuite عطينا واحده اس 0. ورينا واحده كريم، واحده اس 0. Donc, il y a l'S plus 0, donc conçu pour 2 personnes. Donc, voilà. Il y a l'S plus 0 pour 2 personnes. Voilà. Fait un grand lit, on fait un petit terrasse, fait un placarade, salle d'eau. Donc, conçu pour 2 personnes. البري نتاعها 70 دينار الليله. ليلة راس العام نحكيو كان راس العام. Au cours de l'année, c'est différent, donc il y a d'autres prix. Donc je porte votre attention كون كل شامبر مجهزه بالشوفاج سنترال. دونك تباتوا في الدفا ان شاء الله. هذه تيراس نتاع الاس بي 0. فوالا. دونك تو باش نوريكم ان اس بي 2. الاس بي 2 فما لوطه ولا فوق؟ فوق. اجا معايا نطلعوا فوق. دونك لي زوتيل القراب هنا فما بوكو دوتيل. فما سميرة كلوب، فما منتزه تاع صغار، فما اوتيل فينيسيا، فما شيراتون دو بار، دونك حمامات جاردن. فوالا. دونك عندنا بريمير ايتاج فيه دوطخ شامبر و بلوتو دوطخ ابارت. فوالا.
هذا ان اس بلس 2 اس بلس 2 دونك قداش يهز اس بلس 2 يهز 6 personnes. Voilà, S plus 2 يهز donc prévu في 6 personnes يهز دونك عندنا صالون هذا فيه 2 كنابي يهزوا زوز من الناس كيتشينات كيما تشوفوا فما سال دو فما 2 شامبر chaque chambre تهز 2 personnes en total 6 donc le prix de l'S plus 2 est de 100 dinars donc عندنا 70 عندنا 80 وعندنا 100 دينار بالنسبة للراس العام 2019 Donc à l'extérieur, rentre comme le parking de voiture, bien protégé, voilà. S'il vous plaît, ça marche. توا باش نعطوا لوطار نتصور Alors, pour la réservation, numéro de propriétaire, vous pouvez l'appeler directement. هو يعمل لكم réservation. Donc, كلموا par téléphone. اللي كان تحبوا تجي تشوفوا sur place تنجموا تجي تشوفوا. وإلا تطلبونا قداش نمروك آدم؟ 94. وإلا على 94 043 410. 410. هذا نمرو بروبريتير وعندكم ان دوزيام نيميرو عطيناه لكم. كلمونا. وهاو النمرو اخر زادا كان تحبوا تكلموا النيميرو دو مسيو كريم دو غاريان. هو. Donc 25 872 820. Alors مرحبا بكم توا باش نهزوكم بالنسبه للناس اللي يحبوا ياخذوا ابارتمون ومعاه ديني سواري راس العام دونك سواري ريفيون دونك باش نهزو نوريكم الريستورون اللي باش نجموا تعملوا فيه اذا كان تحبوا تاخذوا لابارت معاه ديني vous êtes libre تنجموا تاخذوا لابارت برك ولا ديني برك كان با بروبليم لو ديني اي 80 دينار اللي هي دو با ديسي باش نوريكم الباساج نصوروا لكم الباساج من هنا حتى الريستورون لا كوبول ومرحبا بكم اون كونتينيو اون اي با سي كريم من برا تصور وي سكر فوالا احنا توا خرجنا من الريزيدونس لا كوبول وماشيين ريستورون لا كوبول وباش نقصوا الطريق هذايا سي une voie très animée souvent pendant les fêtes et pendant les vacances donc هذايا طريق المنصف باي او تشوفوا ديسكوتيك لهنا à gauche donc فما زاد beaucoup de restaurants tout au long de cette voie beaucoup de salons de thé donc c'est une voie كما قلت animée sympathique pendant les soirées pendant les week-ends etc. mais احنا نصوروا سبيسيالمون باش نوريكم الزون هذيا و تجيوها certainement pendant ليلة راس العام. حمامات اللي très agréable pendant les fêtes. دونك احنا توا في الكوتي سود نتاع الحمامات ماناش بعد برشا على اسم الحمامات ماناش بعد برشا على بركة الساحل. هذا حمامات جاردن à droite l'hôtel حمامات جاردن. L'hôtel finissait, c'est juste de l'arrière-côté à droite, c'est-à-dire
أو هنا فما ريستورون سوشي، ريستورون جابوني à gauche. À droite, c'est la zone touristique. Hôtel Phénicia à droite. توا احنا قربنا للزون بتاع حمامة اوتيل. هنا à droite فما حمامة اوتيل، فما اوتيل ميرامار. Une très belle zone touristique juste à droite. قربنا برشا الريستوران لا كوبول اللي باش نقابلو فيه سي ديش لو بروبريتير دو ريستوران، باش يعطينا تفسيرات وتوضيحات على الديني نتاع ريفيون، شنو باش ناكلو، شنو السبيكتاكل اللي باش يكون موجود اكسيتيرا، لو بري، فوالا. توا احنا في الزون بتاع التياتر، او جوست او الخطوات هذايا المسرح بتاع الحمامات، où se déroule pendant l'été le festival international de حمامات. كله دونك التياتر بتاع الحمامات، دو لا زون بيدها اسمها زون تياتر. Voilà, on est arrivé. Donc le restaurant La Coupole, il est juste à notre droite. On va s'arrêter tout de suite pour faire le tour du restaurant et pour discuter un tout petit peu avec le propriétaire, Monsieur Hitch. Voilà. On y va.
احنا تو في ريستورون كوكولا وحبينا نصوركم الامبيونس على الانتريور. نشوفوا في الكونسوار امبيونس اجريابل، وهاو باش نطلعوا بكم من فوق باش نصوروكم البلاصه اللي باش تقع فيها السبيكتاكل نتاع ليله راس العام. دونك فوالا هاو نطلعوا الدروج. دونك تو va se dérouler في البريمير ايتاج. Donc, combien de tables? 1, 2, 3, 4. On a suffisamment d'espace. Bien sûr, oui. Donc 13 tables là. Voilà. دونك السهريه باش تكون لهنا اسونسيالمون. السهريه تكون لهنا وعندنا اورغانيست وعندنا راقصه اسمها دلال. وي. وعندنا منيو فيه دو زونتري دو سويت دو ديسير. وي. السواري تبدا من 8 نتاع الليل جوسكا لو. فوالا جوسكا لو. لو بري بار بيرسون هو نورمالمون 100 دينار، مي سبيسيالمون لاجونس نتاعكم باش نطيحوا 20% نحسبوه 80 دينار. دونك الكليونات الكل باش يكلموكم عن طريقنا احنا. نعم. كل عندهم ريدكسيون دو 20%. 20% على الميل. تري بيان، خارق العاده. في صورة ما زاد يحبوا ياخذوا باغ اكزومبل وين يسكنوا اللي ما عندوش وين يبات، عندنا ريزيدونس يجم يبات في ريزيدونس، عندنا الاس زيرو باش نحسبوها زاد كيف الكل فيهم 20% دو ريميز، معناتها تطيح ب 70 دينار الاس زيرو، ب 80 دينار الاس 1 و ب 100 دينار الاس 2. هذا كل فسرناه لهم احنا غادي تو كنا نصوروا واعطيناهم لي بري. تو حدثنا على المينيو شنو لو دو زونتري. لونتري الاولى شنو هي؟ فوالا دونك سي قديش لو كان تعطينا تتفضلوا تعطينا المنيو نتاعك بالنسبه لراس العام. باهي المنيو فيه بيسكو دو كروفيت. شنو هذا البيسكو دو كروفيت؟ بيسكو سي اون جور دو سوب دو شيفريت. وي. ومن بعد هذايا عندنا سيمفوني دو سالاد فري فيها سلطه مشويه سلطه تونسيه فيها ان بو دو تو سكي فيرديو داكور. ومن بعد عندنا سوربريز لا كوبول اللي هما لي كوتيون نعطيهم لي كوتيون زمامر وكل الحكايه هذوك. ومن بعد عندنا سويت. باهي السويت فيها لو فيلي دو دوراد. الفيلي دو دوراد هذيا معها غارنيتور. ومن بعد عندنا سوربي دو سيترون. ومن بعد عندنا مينيونات دو بوف 3 فيلي 3 صوص. نعملوهم صوص بالفرماج وصوص بالبوافر فير وصوص بالشامبينيون. ومعها غارنيتور بوم سوتي ليغيوم باريزيان هاريكو فير. ومن بعد عندنا الجاتو فان داني. وعندنا من بعد هذايا فروي دو سيزون. وفي الاخر نعملوا لهم تي بالبندق. خارق العاده. ويتبع المنيو هذايا كما كنا نحكيو. عندنا سواري انيمي بار لا ميوزيك اورينتال ان اورغانيست اي لا دونسوز دلال. داكور. فوالا دونك احنا ديما ساعيين باش نوفروا لكم الحاجات اللي يديكم دونك دو لانفورماسيون. هاو صورنا الريزيدونس عطيناكم لي زابارتمون شوفيه باهيين ليله راس العام هادو، وعندكم تنجموا تريزيرفيو ديريكتومون شي مسيو قديش لو بروبريتير دو ريستورون. لو كان تعطينا نمروك سي قديش؟ 98 3 45 6 22 والنمرو تاعك. والا نمرو سي ادم 94 043 410. دونك كلمونا على النمر هذوما الزوز، ومرحبا بكم pour la réservation des apparts et pour la réservation du dîner. دونك زوز حاجات ماذا بينا كي يبداو مع بعضهم خير. راكم وريتكم صورناكم الباساج من الريزيدونس حتى لو ريستورون سي دو با. دونك à 800 متر بالضبط سور معناتها الميم سور لا ميم روت. فوالا مرحبا بكم، وتابعونا على القناه الشهريه الوكاله العقاريه غلاب. مرحبا بكم وان شاء الله عامكم مبروك. ميرسي بوكو.